من زمن 3 اشخاص من قبائل العرب كانوا على سفر مسافة طويلة. المهم منهم كان واحد كل ما تقابله مشكلة يقول خير ان شاء الله. الاتنين اللي معاه اتضايقوا منه واتفقوا عليه، وفي يوم وفي منتصف النهار وصلوا لمكان قريب من جبل. فواحد من الاتنين قال هنحط رحالنا هنا نستريح شوية، انتوا هتعملوا الاكل وانا هاخد الابل هرعى بيها خلف الجبل لحد ما يجهز الاكل. نزلوا اغراضهم واخد الابل بالفعل خلف الجبل. هناك ربط ناقة صاحبهم اللي بيقول دايما خير ان شاء الله، وهو راجع داخل عامل عليهم في حالة خوف وذعر ويقول لصاحب الناقة بتاعتك فكت من اللجام وهربت ومعرفتش الحق بيها. فرد عليه وقال له خير ان شاء الله. المهم اتغدى عادي معاهم ولا كأنه فقد اي شيء، وبعديها بشوية ينقض عليهم قطاع الطرق ياخدوا اغراضهم بالناقتين الباقيين، ويشاء ربنا انهم ما يشوفوش الناقة اللي خلف الجبل بتاعة صاحبهم. وبعد مغادرة قطاع الطرق يقول صاحبهم اللي اخفى الناقة اشهد بالله انها فعلا صارت خير من الله. اعتذروا الاتنين لصاحبهم وجابوا الناقة بتاعته من خلف الجبل.